Bien, donc à vos derniers paragraphes, nous allons apprendre sur les gestions dynamiques de la mémoire. Tout simplement, غنتعرفوا على كيفاش نتعاملوا مع la mémoire, يعني كيفاش tout simplement réserver ou libérer la mémoire. OK? Bien. يعني غنتعرف على واحد دو اوبيراتور اللي مهمين بزاف. بيان دونك نبداو مع بروميير اوبيراتور اللي هي نيو ان او دبليو. بيان دونك اوبيراتور d'allocation دو ميموار. تو سامبلومون شنو كدير لنا نيو؟ هاد نيو كتريزيرفي ليا لا ميموار. بيان دونك غنتعرفوا بيان سور على جوج ديال الحالات بالنسبه فاش كنبغي نريزيرفي. بيان سور فاش كنبغي نريزيرفي بلاصه وحده اون بلاسمون وحده. اوكي دونك يعني نوفي اون بلاسمون. تو سامبلومون شنو كندير بوينتور غوسوا نيو ونكتب بيان سور التيب اللي بغيت نريزيرفي. مي شنو هو ديال التيب؟ بيان سور تيب دو لومبلاسمون ا ريزيرفي. تو سامبلومون يعني شنو بغيتي تريزيرفي. باغ اكزومبل درت لك انت يعني خصني نريزيرفي في الميموار 4 اوكتي اكسيتيرا. باغ اكزومبل دابل يعني خصني نريزيرفي 8 اوكتي. باغ اكزومبل كان شهر غنريزيرفي بيان سور ان اوكتي اكسيتيرا. متفقين؟ بيان يعني تو سامبلومون خصني ضروري التيب. اي بيان سور هادشي كنستعملو فيه لي بوينتور النوم ديال بوينتور سوا نيو او بيان سور تيب بوين فيك. بيان بالنسبه بيان سور بليزيور نوفو امبلاسمون. دونك تو سامبلومون كذلك فريمون فاسيل. دونك بيان سور كنكتبو بيان سور لو نون ديال بوينتور غوسوا نيو ومن بعد كنكتب تيب و اونتر لي كروشي كنكتب بيان نومبر ديال لي زيليمون اللي بغيت نريزيرفي في هاد لا ميموار. يعني شحال من اليمون بغيت نريزيرفي ليه واحد البلايص في لا ميموار. تو سامبلومون علاش بيان سور فاش كاين بيان سور نومبر ديال لي زيليمون هاد لي زيليمون غيكونوا ميم تيب. اتونسيون ميم تيب. بيان داكشي بيان سور كندير قبل هذاك التيب. يعني تو سامبلومون باغ اكزومبل تيب هو انت يعني تو سامبلومون كل اليمون غياخد 4 اوكتي في لا ميموار. اوكي بيان وبيان سور قلنا كل اوكتي راه هو 8 بيت. بيان يعني بكل بساطه فاش كنريزيرفي في لا ميموار كنستعمل بيان سور نيو ونيو بيان سور كتعرف لي بوينتور تو سامبلومون. اوكي بيان دونك دوزيام اوبيراتور اللي هي ديليت دي او ال او تي او. بيان دونك بيان سور اوبيراتور دو ليبيراسيون. تو سامبلومون هادي كتسبريمي من لا ميموار ولا كتخوي ليا لا ميموار بكل بساطه. متفقين؟ تفرغ الذاكره. اوكي بيان دونك بيان سور اون بيان سور اوسي جوج ديال الطرق بيان سور فاش كنستعملوا ديليت سوا باغ اكزومبل كيكون عندنا واحد بوينتور اللي كيبوينتي ليا بيان سور على bien sûr un seul emplacement يعني بلاصه وحده. دونك تو سامبلومون كنديرو ديليت وكنكتب ديريكتومون البوينتور بوين فيرغيل. اوكي بيان او تو سامبلومون كنكتب ديليت اي بيان سور اونتر لي كروشي كنكتب ضروري ديك لي كروشي كيكونوا بيان سور فيد ما فيهم حتى شي حاجه اي بيان سور بوينتور. متفقين؟ بوين فيرغيل. بيان دونك تو سامبلومون عندي بلاصه وحده غندير ديليت بوينتور بوين فيرغيل. الا كانوا عندي بيان سور بليزيور امبلاسمون دونك كنستعمل ديليت اونتر لي كروشي au crochet bien sûr ou bien sûr le nom du pointeur les pointeurs liés à plusieurs emplacements par exemple les tableaux les chaînes de caractères etc. متفقين؟ point virgule. bien sûr هادشي غنفهمو في l'exercice اللي غيجي من بعد. اوكي بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا لحد الان الكور et bon courage.